مع الاسف، مع كل الاسف، والله مع كل الاسف اللي جاي يطبلونهم، مع كل الاسف العراق يضيع. والله العلي العظيم لو واحد بس، واحد بس يهد غيره ما يطبل للعجم والعرب هنا جاي يموت، والله العلي العظيم. بس مو اكو غيره، احنا لا نتكتل يعني والله العلي العظيم. بس اسمعوا، والله العلي العظيم من يوم طاح شهيد، من يوم 1/10 لحد هذا اليوم انا مو باكي على شهيد، بالعكس افتخر بيه. والله تدرون شو وقت بجيت؟ اليوم بجيت من شفت عجمي تقوموا تلطمون عليه وعراق طاح ما حد بكى عليه، ما بعض الشرفاء بس الشرفاء لكم عراقي.